السلام عليكم، كيفكم؟ شو الاخبار احبابي؟ اليوم جيكم فيديوهات على عم نصوت. السلام عليكم، كيفكم احبابي؟ شو الاخبار؟ اليوم جينا فيديوهات، فيديوهات اكل، فيديوهات اكل. من هلا انا بعتذر منكم. نبدا بالفيديو، let's go. اول فيديو معنا هالفيديوهات. لا يا زلمه، الصوت ما طلع مني. اوه هذا الصوص، الصوص اوف كتير كتير wow. ايش هاد؟ هلا انا حسب علمي انه هي اكلة حلبية يمكن، بس ما بعرف شو اسمها، بس مبين كتير طيبة. هي اكلة ولا حلويات ما بعرف، يلي بيعرف يكتب لي بالكومنتات. اتصور حلبية هيك حكولي يعني، بس حلوة طيبة. wow. اجوا جماعة السيارات، هدول جماعة السيارات، الفيديوهات اللي بتطلع لي جماعة السيارات بدي امسكهم. اوه هاي زلمة. سندويش crispy، اشتهيت. what الكاتشب ما انا ما بحبه. اوه الصوصات، الصوصين. لا يا شو هالاكلة؟ هات معكرونة، okay بس شو هاد؟ ما فهمت. هي جوات العظم، ما بعرف شو اسمها، بس مع المعك في اكلة هيك؟ في هيك اكلة؟ غريب، الاكلة غريبة جدا. حاطين بنصها سلطة، شو بتعملوا؟ اخوان الفيديوهات مو انا اللي عم بختارهم، في المدير الاعمال هو اللي عم يختار وبيحكي لي انه نصور هيك فيديوهات. فالفيديوهات مو انا اللي عم بختارهم، بدكم تسبوه سبوه له مش انا. let's go. يا زلمه وين الصوصات؟ الصوصات وين؟ ايش هي؟ لا يا زلمه. اوه الحلويات، اجينا اجينا. هاد رعب، هاد حرفيا رعب. what كتير، لا هيك كتير. box الصمون، box الصمون. وين هاد المطعم؟ اوه شاورما لحمة، شاورما لحمة عندي الخط احمر. اوه ثلاث صوصات كمان، nice nice. ايش هاد؟ معكرونة؟ لا هي مستحيل تكون حقيقية، هي واضح بالذكاء الاصطناعي، مستحيل. بالذكاء الاصطناعي هذا. يا جماعة السيارات، جماعة السيارات مش طبيعيين. لا لا لا، هذا منسف أردني. راح أبكي. دنيا رمضان يعني، دنيا رمضان. أوه السؤال، أنت كيف لوحدك خلصت الصينية كلها؟ كيف؟ مين فينه يقدر يخلص الصينية كاملة؟ احكوا لي. بنفسي أنا؟ لا مستحيل. هذا بعرفه، هذا الشاب بدبي محكون حقا بالحرب، بياكل اكل بالهبل. هلا جينا على ال strips باشا. يا زلمه هاي ال fried chicken مع ال chicken. نغنغ مسقسق على الاخر هذا. عندهم سندويشه اسمها ال twister، شلحناها اول شيء. okay. اوه ليك ليك كيف عم ينقط يا محمد crispy roll اللي عنده اياها كثير. هاي هيك بتعمل سندويشه ال twister، بتنزلوها هيك. الصوص، الصوص. قال لي يا يما بحسن شيء ما مكتر يا اسافي على هيك سندويشه تخلص. ها حلاوة الجبن، جينا على حلاوة الجبن كالعادة. السؤال المشهور، حمصية ولا حموية؟ احكولي، حمصية ولا حموية؟ بس كتير صغير كتير. انا باسطنبول في واحد محل بالفاتح، ماني متذكر شو اسمه بالضبط، بجيب من عنده كتير كتير wow. هو ما سألته، المرة الجاية رح أسأله إذا هو حمصي ولا حموي. my God. هذا القطر تبعها. اشتهيت. okay شو رح تعمل فيه؟ لا بتمزح. شو هاد؟ ايش هاد؟ اوه جينا. ليش ليش مبدئيا الفيديوهات اللي بتطلع لي انه على الانستا وكذا كلهم هيك هيك، يعني على اليوتيوب على الانستا كلهم هيك، حرفيا هيك. oh my God. لا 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 لا، لا. تمزح. هديك بالقشطة كانت. هذا المطعم عنده كذا فرع بكذا دولة، بس بتركيا ما عنده أفرع. أتمنى من هون بحكي لكم تفتحوا بتركيا. البرجر الدجاج. ها جينا على الشاورما مسقسقة منغنغ على الآخر، على الآخر. أوه دبس رمان. لا هيك كتير. أيوة يا عيني عليك. صوص الثوم روعة. البيتزا مو زيادة، مو زيادة مع البيتزا. أنا هيك بحب الأكلات اللي بترفع لي الكوليسترول، كوليسترول. نسيت أحكيها. البيتزا مو زيادة معها، لا عادي يعني، بس كمان منيحة شكلها حلو. بس ماني زيادة معها. okay شو راح يجينا اللي بعده؟ حلو. لا يا زلمة لا هيك كتير. بس انا مستغرب انه كيف انت صينية كاملة عم تخلصها. خلصها. اوه شو لا وفوقها حلو كمان. nice. ايوه اشرب. هاللحمة كتير بحبها كتير، wow حرفيا كتير wow. لا مو الدنيا رمضان. okay ايش رح تعمل انت؟ ها okay ساندويش. على فكرة فكرة كتير حلوة كتير wow. اوي جماعة السيارات بدي احظرهم بقى. صوصات. يمكن هذا من نفس المطعم اللي من شوي، يمكن نفسه. اوه وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. احبابي لا تنسوا تشتركوا بالقناة. هي يعني ليش هيك بدنا نسكر الفيديو؟ okay نرجع لموضوع كنت رح احكي. احبابي وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. شكرا لكم كثير لمتابعة الفيديو للنهاية. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. بحبكم كثير.